Alors l'objectif, alors la musique, vous l'entendez, elle n'est pas trop forte. Bonsoir Zinaba. Knisa, bonsoir. Elle n'est pas trop forte la musique? Très bien. Alors l'objectif du Maria Bishraz Guest, c'est de vous présenter des success stories, des histoires, l'histoire de personnes et de profils inspirants qui ont réussi leur chemin malgré et bien souvent grâce à l'adversité et malgré des problèmes. Ces invités, les invités du Maria Bishraz Guest, ils véhiculent un message optimiste et un message d'amour. Ce message est le suivant. Toi aussi, toi qui m'écoutes, tu peux y arriver si tu t'en donnes les moyens et que tu crois en toi. Et on est là pour vous accompagner et vous aider. Donc, chaque semaine, vous aurez un invité qui parlera de son parcours professionnel, qui parlera de sa réussite et comment il a réussi. Il a commencé de A pour arriver à D, à Z, etc. Donc, tout le monde peut réussir. Et donc, c'est des profils que je choisis, inspirants. Alors, ce soir au Maria Bishraz Guest, j'ai le plaisir et l'honneur de recevoir une personne très, très, très chère à mon cœur et très chère au cœur de plusieurs personnes. Vous allez la découvrir. Elle s'appelle Myriam Raisi. Et à partir de ce soir, c'est Mimi Press pour les intimes. Et bien aujourd'hui, vous allez rentrer dans l'intime de Mimi Press. Donc vous pouvez lui dire, c'est Mimi Press. Elle est journaliste à 2M. Et puis elle a plusieurs arcs à son cou. Durant le confinement, nous avons eu le plaisir de découvrir sur la toile, sur Facebook et Instagram, une humoriste de talent qui a réussi à nous faire rire et sourire. Dieu seul sait combien on en avait besoin de la période du confinement. J'ai découvert une personne que je connais depuis 10 ans, une très belle connaissance, et j'ai découvert ce talent le confinement d'humoriste. Bravo Mimi Press. Sa réussite professionnelle, elle la doit à sa persévérance. C'est une personne persévérante, où la persévérance, c'est un outil essentiel, c'est une qualité essentielle. Bonsoir Firdaus. J'ai présenté le Maria Bishraz Guest. Donc, sa réussite professionnelle, elle la doit à sa persévérance, à sa patience. Bonsoir Myriam. À son écoute, elle écoute, elle écoute les remarques, et ça c'est très important, et surtout à l'amour. Myriam aime son métier, Myriam aime sa famille, Myriam aime ses amis, et j'en fais partie, et je suis très fière. Myriam aime ses collègues de travail. L'amour est son moteur, c'est le moteur de Myriam. Grand salam. 10 ans que je connais Myriam, je suis fière de la personne qu'elle est devenue. Il y a un avant et un après pour cette personne si attachante. Et vous allez voir pourquoi je dis ça. Elle nous en parlera dans quelques minutes. Et comme d'habitude, je choisis une citation que je choisis pour chacun de mes invités. Et celle que j'ai choisie pour Myriam, c'est la suivante. Le succès et la persévérance fait oublier les peines d'antan. C'est un proverbe africain et Myriam adore l'Afrique. Elle vous racontera son histoire avec l'Afrique, son histoire d'amour avec l'Afrique. L'Afrique, un continent que Myriam chérit. Elle va nous parler de son voyage au Rwanda. Et puis, sans plus tarder, j'invite la belle Myriam Raisi à me rejoindre sur le live. Je vous demande de l'acclamer avec plein de cœur. S'il vous plaît, plein de cœur pour Myriam Raisi. Myriam, tu nous rejoins.
hâte. Elle est belle la citation, hein? Ouais, oui, Zine, elle est très belle. Je vais la redire. Le succès, par la persévérance, fait oublier les peines d'antan. J'attends Maryam Raisi, pleine de cœur. Voilà, je l'attends toujours. Elle se prépare. Elle disait chouïa la musique, comme ça je vous fais profiter de la musique. Ok. Bonsoir, bonsoir tout le monde. Alors, parce que on a le droit qu'à 1 heure. Il a au bout d'1 heure et qu'on n'a pas fini, vous restez, on reprendra. Mimi Presse, Mimi Presse. Where are you, Mimi? Nadia, elle est où, Mimi? Alors, qu'est-ce qu'on fait, Nadia? Marhaba, Nadia. J'attends Mimi Presse. J'espère que moi aussi je vous aime. Bonsoir, bonsoir. Eh ben voilà Mimi. Voilà ma petite Mimi, ma grande Mimi. Elle arrive. Marhaba biha. Elle est là. Bonsoir Jawed. Hello. Hello. هلو اش اخبارك؟ الحمد لله ربي يخليك انت لاباس عليك توحشتك بزاف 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 Mimi, انا ماشي توحشتك. Je suis très heureuse ce soir. موسي الله يجمعنا يا Vraiment. ربي الله يجمعنا يا ربي Je dis, avoir Mimi comme ça, c'est... Tu sais pourquoi? Alors, je suis heureuse de faire ce live avec toi, Mimi. Tu es une موسي fierté, je suis très fière de toi. Je suis fière de la beaucoup. personne que tu es devenue. Brit, un petit mot. شي كلمة قبل ما نبداو. اول حاجه كنتمنى نكون ضيفه خفيفه على قلوب كاع الناس اللي كيبغيوك والناس اللي كيبغيونا حنا كاملين والناس اللي اول مره يتعرفوا عليا والناس الخلاص اللي كيعرفوك وكنتمنى نفيدهم ولو بكلمه يعني ولو بابتسامه صغيره و اللقاء معك يكون بحال كنتلاقى معك اول مره يعني فيما كنشوفك بحال سي لا بروميير فوا سي بحال لامور يعني ملي كتشوفي شي حد كتبغيه سي دي فيبراسيون سي توجور بحال سي لا بروميير فوا تلقاي C'est الناس اللي réciproque. كيعرفوا ماريا سي اكزاكتومون صا ملي كتلقى ماريا بحال لا بروميير فوا كتشوفها Merci beaucoup, Mariam. Mimi, pour d'abord ça fait قلت لهم راه ميمي pour les intimes دابا كلشي دخل les intimes دخل. واش مستعدة تجاوبي الأسئلة ديال لو ماريا بيشخاص جيست؟ وي ou non؟ مستعده كي جاتك لا سيتاسيون بعدا اللي اختارت لك؟ زوينه بزاف زوينه بزاف سا مو ريسومبل فريمون Et puis c'est un proverbe africain. وي فيف لو Alors, فرانك مريم، وي alors واش تقدري تكلمي لينا على الحب بالنسبة لك؟ الحب سي كوا لامور بور مريم؟ لامور كتهضري على هذا لامور قلب لا غاردي Alors, مازال عندك دوبي هاد لي زاني كلهم. oui, Dima. Toujours, je garde toujours le petit cœur attaché. Alors, l'amour, c'est... pour moi, c'est la paix. C'est ديك الراحة اللي كتكون مرتاح فيها وكتكون هو انت ما كتكونش شي حد اخر من غير انك انت ما كتشبهش لشي حد اخر ما كتكونش شي حد اخر اللي ما كيعرفوش الناس كتكون ببساطة انك انت سي واحد السلام داخلي سي واحد الحق اللي كتعطيه من راسك لراسك يعني غنتسنى لامور من عند شي حد مزيان غنبغي شي حد يبغيني مزيان مي واش انا كنعطي لراسي الحب بعدا سي واحد العطاء زوين اللي ملي كتعطي شي حاجه كتخرج منك ليك انت يعني كتبغي راسك اولا سي سا بور موا لامور سي انك تبغي راسك سي سا بور موا لامور دونك سي لامور دو سوا. نحب الواحد يحب نفسه باش يقدر يحب الاخرين.
Donc, même que je واحد pour toi, Myriam, mais puisque tu crois en l'amour de soi, c'est vrai, c'est très important. واش هاد l'amour de soi جاك دغيا هكا ولا خدمتي عليه؟ بغيت نعرف انا واش خدمتي على هاد إيه، l'amour de soi. صوت كيتقطع. L'amour de soi واش خدمتي عليه هاد parce que l'amour de soi c'est un travail de de tous les jours. Comment tu es arrivé vraiment à تجيب هاد l'amour de soi وليتي تتحبي مريم وتتحبي نفسك باش تقدري تحبي الآخرين. Exactement. Pour moi, أنا كنقول la tâche d'y aller, c'est pas de chercher l'amour, mais simplement يعني de chercher, trouver يعني ديك les obstacles اللي كانوا كيخليوني ما نعرفش l'amour او ما نبغيش راسي. C'est de chercher les obstacles pour moi. D'accord. اللي ما كيخليونيش انني نبغيو راسي، ما يخليونيش نبغيو الاخر، ما يخلينيش نبغي ان كوليغ، ما يخلينيش نبغي ان مونبر د لا فامي، ما يخلينيش نبغي لوتر اون جينيرال. سي سا سي لامور. اول حاجه بعدا لا تاش ديالو سي انك تقلبي على لي زوبستاكل كيخليوك ما تبغيش، سواء انك غتبغي راسك سواء انك تبغي لوتر. Très très bien. Donc et باش توصلي لهاد دابا هاد ميمي ديال aujourd'hui, il y a eu du travail, il y avait beaucoup de travail. بيان Est-ce سور. que تقدر تهضري لنا على هاد الخدمه اللي درتيها ميمي pour arriver là pour c'est pour les pour ceux qui nous écoutent حيت c'est très important l'amour de soi. Comment tu as fait et qu'est-ce que ça a été quoi le déclic? اول حاجه ما كنتش كنعرف شنو هو انك تبغي راسك، يعني ما كنتش كنعرفها. كنت كنعرف نبغي لي بارون، نبغي مي سور، نبغي لوتر، سوا اكس سوا ايغريك سوا زد. المهم كنبغي كل داك لامور يعني كنعطيه للناس، كنعطيه للناس وكياخذوا مني الناس. مي ما كنتش كنعرف شنو هي انك تبغي راسك سانسيرمون. تلقيت راسي بان داك لامور اللي كان عندي وكنعطيه للناس انا ما بقى لي منه والو. يعني انا ملي جيت نقلب درت هكا كما كنقولوا بالدارجه، درت بجنابي بح تي فريمون فيد، لقيت راسي كما كنقولوا خاويه. ف كنظن ان الله فاش كيبغيك هو يعني كيصيفط لك بزاف ديال الناس اللي كيكونوا حداك انهم كيعاونوك. وهاد الناس اللي تلاقيتهم اللي منهم انتي، ماشي حيت ماريا بشرى قالت هي اللي دايره معايا لو لايف، مي سي توا سي كو تلاقيت معاك وعلمتيني باسكو شفتيني انني كنعطي بزاف ديال لامور وما كنشيتش راسي حتى شويه، ما كنعطيش راسي شويه. دونك تنعطي ديما ليكزامبل tu sais ميمي تنعطي ديما ليكزامبل ديال لو فلاكون دو بارفان باش نقدر pour diffuser du parfum خص يكون ديجا عامر. الا خاوي لداخل راه ما غاديش je pense que je diffuse de l'amour alors que non, je ne diffuse pas l'amour. مي تنعمر هذاك البارفان دونك تنعمر l'amour de soi، تنولي نتهلا في راسي ونتهلا في راسي. je peux diffuser de l'amour. Donc, je pense que c'est ça le changement que tu as pu faire. Je te félicite parce que tu es très persévérante. Et je l'ai dit au début quand je t'ai présentée. Merci beaucoup pour la réponse, Dialek. Qu'est-ce que tu as fait par amour pour Myriam? اش درتي لمريم؟ اش درتي ليها؟ Puisque le jour où tu as découvert avec la plus belle histoire d'amour, c'est l'amour avec soi-même, ce n'est pas de l'égoïsme. Mais qu'est-ce que ça a changé dans ta vie, Myriam? باغ امور شنو درت لراسي سي انني سمحت لراسي. يعني تعلمت انني نسمح لراسي، تعلمت انني فاش نغلط نقول نسمح لميمي، يعني ميمي تسمح لميمي، ما نتسناش شي حد انه يسمح ليا. حتى انا كنت كنعاقب راسي. فلقيت راسي واحد النهار وصلت لواحد ليطا دو سونتي، ليطا بسيشيك، واحد ليطا اللي ما كانتش كتوافق مع ليسبري ديالي اللي كان داخل. فولا لو شكل لا سونتي ديالي مورال اي فيزيك في شكل اي تخربقت. فباغ امور سمحت لراسي وقلت سمحي لراسك داكشي اللي درتي لها شحال هادي. ولو باردون راه ما كيكونش غير بور لي زوتر، لو باردون خصو يكون في حق نفسنا، لان نفسنا علينا حق، خصو يكون في نفسنا. نسمحوا لراسنا بعدا باش نتعلموا نسمحوا للاخر. فما يمكنش انا نكون كنسمح للاخر وكنضر على السلام وعلى لو باردون انا براسي ما كنسمحش راسي.
دونك اديت راسي سواء عن قصد او لا بلا ما نحس، فنسمح لراسي. فشفت في المرايه وقلت مريم لا سونتي ديالك انت اللي ضريتيها، اوكي جو تو باردون. يعني سي كتهضري مع راسك. ليتا بسيكيك ديالك تو ايبر ستريسي، ايبر نيرفوز، ايبر كذا، وانت راك عرفتيني Ah oui, 10 ans باش مريم مريم je ديال connais 10 cette ans. Myriam. ميم اللي اللي كتفرج فينا دابا راه كتعرفني في شحال هادي كيفاش كنت ما سوغ لامي اللي معانا، الناس اللي كيعرفوني فاش كنت صغيره. يعني كنت كنت عنيفه مع راسي كيف ما كان واحد العنف وواحد الجهد اللي في الاخر هدني انا. يعني قبل ما يهد الناس اللي معايا هدني انا عياني. ففاش عياني قلت ما كاينش اللي غيشد بيدي، سي سا غيشد بيدي فوالا. لقيت كنتي عاونتيني باش نوقف، ومشيت في الطريق ديال انني نوقف في المرايه ونقول لها شنو درت لراسي. هادشي كامل غنديرو عليه كوا، وغنبداو صفحه جديده، ونوقف مع راسي ونسمح لراسي. باسكو هاد لو باردون فريمون كتبان كلمه سهله، جو تو باردون tu me pardonnes، مي لو بلو ديفيسيل ني با باردوني لا بيرسون اللي درت لي هادي ولا درت لي هادي، سي دو باردوني يعني اصولا. يعني سمح اديت راسي نسمح لراسي بعدا اولا، نتصالح مع راسي Exactement. ونطبطب على راسي وندير لراسي بحال هكا نقول معليش نعاودو فوالا. دونك الواحد ملي تيعترف بلي فاي ديالو، تعترف بلا فولنيرابيليتي ديالو، تعترف بلي بليسيور ديالو، تيمكن ليه يعترف بلي بليسيور د الاخرين، او بلي فاي د يفهمهم فوالا الاخرين. Et donc on اكزاكتومون. devient plus on est empathique, on comprend l'autre. علاش؟ حيت فهمنا راسنا. D'accord. مي ما تنفهمش انا راسي، ما تنعرفش راسي، je sais même pas qui je suis. D'accord. Je deviens exigeant. D'accord, je commence à être exigeant avec l'autre. Tu as vraiment une relation de despote. اكزاكتومون On étouffe l'autre. Et اكزاكتومون. bravo Alika Myriam. Maintenant, je voudrais passer. Il y a eu un événement dans ta vie qui a changé ta vie. J'ai demandé ta permission hier. Tu m'as dit, je parlerai. Et je dirais ce qui s'est le changement est dû à quoi. Myriam, à une époque, il y avait Myriam d'avant et Myriam d'après. Myriam, à une époque, elle était en surpoids, vraiment, et ça commençait à devenir pénible pour sa santé. Et Myriam après, et voilà. Alors, la photo, Finaya. Alors, la photo de Myriam. Voilà. Donc, tu as perdu combien de kilos, Myriam? Presque 48 kilos. 48 kilos. Voilà, c'était un poids que tu... Après, et d'autres, voilà. Ou juste un dossier, comme ça. Et c'était moi, voilà, aussi. Le jour où Myriam s'est aimée pour de bon, le jour où il y a eu le déclic, Myriam a décidé de carrément commencer par son corps. Parce que le corps d'Yelha, quand elle venait me voir, elle me disait, Madame Bichra, je sais pas moi, je ne me reconnais pas, je ne veux plus de ce corps. Le corps un étranger, et ce corps l'a limité, ce corps des freins pour son épanouissement. Donc, en fin de compte, le jour, c'est pour ça que je vous dis, le jour où il y a eu ce déclic, le fait parce qu'elle voyait qu'elle avait beaucoup de problèmes à l'extérieur. Moi, j'aimais cette Myriam aussi. Parce qu'à l'époque, comme j'avais travaillé sur moi, heureusement, j'avais travaillé sur moi, elle a donc les failles, parce que je me disais, je suis vulnérable, donc elle est vulnérable. Et ce qui fait que le jour où tu as décidé de changer, ta vie a changé. Et là, je veux elle a le changement et le partager avec nos auditeurs. Merci Firdaus, merci Anissa, merci les filles كاملين. Alors, كيف ما كنا كنخدموا قلت لك ماريا, j'ai besoin de toi. أنا محتاجة لك أنك نبدل راسي من الداخل. وبدينا ودازت واحد المدة
ولقيت راسي بان داكشي اللي تبدل عندي لداخل ما بقاش كيتوافق مع داكشي اللي على برا. ما بقاش عندي واحد، وليت كنقول شكون انا اللي لداخل ماشي هي اللي على برا. يعني خدمت على لو بوا اللي كان عندي لداخل، لو بوا اللي كان عندي، لي زوبستاكل اللي كانوا عندي لداخل بدينا كنخدموا عليهم بشويه بشويه. مي لو كور كان بجهه اخرى، يعني لو كور كان غادي وكيتزاد. لقينا انا وياك، لقينا الا لاحظتي الا عقلتي راه لقينا قد لقينا بان اون سورت دو، يعني كنت كنعاقب راسي في لو كور ديالي. يعني لو كور ديالي كنت هو اللي كان يعني ما تعطي كنضربش بالك الناس، صح. ما كنضربش الناس، ما كنشيرش بالحجر كما كنقولوا. علاقاتي مزيانه مع الناس، مي كنت لو كور ديالي هو اللي كنجلدو. لو كور ديالي كنجلدو صافي كنعطيه اي حاجه ماشي مفيده ليه. فواحد النهار آم، كنت Ouais, ouais, je كنعقل. me souviens. وي كنعقل على هاد النهار، سي لا بروميير فوا نهضر فيه. ما Je te عرفو حتى شي واحد، remercie. عارفه انا وياك. جيتي اون غولاسيون افيك ان هوم، وكان بقى لينا ان موا تقريبا وغنتزوجو وكل شيء. يعني وجدنا امورنا وكل شيء مقاد تو. اي بقات شي كيلكو جوغ اللي غيجيو يخطبوا في الدار. سيتي جوست ابخي رمضان غادي يجيو. و صيفط لي ان ميساج، قال لي ايكوت راه جي دي بروبليم افيك ما مير، وراه كنتفكر هذا. فريمون ملي كتفكري شي حوايج كتقولي ميرسي انهم وقعوا. قال لي راه ماما عندي دي بروبليم معاها وراه مريضه وشفات وكذا وهادي. قلت له علاش شو وقع؟ قال لي راه ماما فاش شفتك في لي فوتو ما عجبتيهاش، وماما قالت لي بانك انتي خايبه وانتي اوبيز كما كنقولوا بالدارجه، انتي غليظه، انتي كتباني شارفه و... وما نقدرش نهرس كلمه ديال ماما. انتي تستاهلي شي حد احسن مني. أه... كتجيك ثقيل، كتجيك كبيره، يعني ماشي سهله ان سورتو انا الواحد ما جلسش معاك وقالها لك. فاول حاجه درت سي كو يدو مينا فيها خير، بيان سور فيها خير. ف Est-ce qu'on me voit? Est-ce que tu me vois, Myriam? وي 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 كنسمعك Est-ce que مزيان vous me وكنشوفك. voyez? Est-ce que vous voyez? وي Très bien. اكزاكتومون. قال لي هكا كتبها باقي عاقله على لو ميساج وكنتي شفتيه، اما ريو جبتولك شفتيه. قال لي ماما نعاودها، ماما قالت لي انتي خايبه، انتي ما زويناش، وانك كتباني كبر مني، وهو كان كبر مني ب7 سنين. ف شفت في المرايه، اول حاجه درت انني شفت في المرايه وبقيت بقيت كنقول شكون انا؟ واش انا خايبه؟ انا ما خايباش، انا اللي عارفه على راسي انني زوينه. غير هي اكتشفت بان كنت كنشوف راسي من الداخل ومن على برا ما كنتش كنشوف بانني كنت كنضر لو كور ديالي افيك سو بوا. اونتر بارونتيز افيك هذاك لو بوا اللي كان عندي جيتي بيان. كانوا عندي دي ريلاسيون زوينين، مي صحتي لي ما كانتش مزيانه. ف Tu as جاتني bien واحد pleuré ce jour-là, je m'en souviens. جاتني الدوخه، ما عرفتش من نمشي، ما عرفتش شنو ندير. فهزيت طوموبيلتي وجيت عندك للدار. بعدا قبل ما نجي عندك لقيت راسي كنبكي وصليت واحد 2 ركعات وقلت الحمد لله. في هاد المواقف ربي كيعطيك واحد الثبات سبحان الله. عندك ساكنه كنخدموا على توسكي. جيت عندك وقلت لك فوالا ها لو ميساج وبقى نعقل.
وكنقولها لكم كاملين الناس 134 واحد اللي كيشوفنا والناس اللي كيعرفوك وكيعرفوني. انا ماريا لوف كوتش ماريا بشرى فاش قرات هذاك لو ميساج بكات باسكو كان قاصح بزاف. سي تري دور. كان قاصح بزاف الكلام اللي كان فيه، كان قاصح بزاف. سيتي فيولون. كاين اكزاكتومون كاينه بجوج. جيتي با كوتش هذيك الوقيته، سيتي على لا ميزون، ما كاسكيت دو كوتش ما كايناش. سيتي وي جيت عند ما سور، ما جيتش عند ديك الساعه باسكو ما عرفتش فين غنمشي، ما عرفتش شنو غندير. كلشي عارف الخطبه قربات ويتو. شنقول لماما، شنقول لصحاباتي، شنقول لهم؟ هكا قالت لي ماما، قالت لي عليا انا خايبه. فهذا كان نوع من كما كنقولوا بالعربيه دابا كلشي كيستعمل هذا لو نو، هذا لو مو بلوتو، سي التنمر. سي الناس كيعيروك بشي حاجه فيك، جونغ انت بيض، انت كحل، انت غليظ، انت سمر، انت فيك نقاطي في وجهك، انت هذا. ف قلت كيفاش اون مامون كتقول على اون فام هكا اللي ممكن تكون بنتها. ففاش جيت عندك وريتك لو ميساج، بيان سور جاوبناه بان ميساج كوم الفو، درنا داكشي ديال العيالات. جاوبناه بميساج كوم الفو اللي من بعد انا فاش تلاقيت معاه لقيتو مازال عاقل عليه. قلتي لي اغيب دو ما تبقيش تفكري في علاش قالت هكاك، دوزي لاوتر شوز فيها خير. ما عرفتيش هادشي اللي وقع لك شنو كان ممكن يدير. اي فوالا، من ديك الوقيته بديت كيف ما كنخدم على راسي لداخل، خصني نخدم على برا. ف بدينا شويه ديال الريجيم، ما قديتش عليه. اي لو بوا بدا كيتزاد. اون امي اللي كانت دارت اون اوبيراسيون ديال لا سليف، جو سي با ما تبغيش نقول سميتها باسكو كاين الناس اللي ما كيبغيش يقول انه دار لا سليف، كاين اللي كيبغي يقول انه دار لا سليف. دونك نصحتني وقالت لي ديري لا سليف غتوافقك وكذا وهذا. هي اي سا مير. وي ربحت راسي، ميرسي بوكو، بارك الله فيك. tu avais quel âge دابا؟ انا دابا عندي 35 ans. دونك هادشي وقع صافي واحد 5 ans et 6 mois. فوالا. دونك قررت وعاونتني هاد لامي ديالي انني نمشي عند الطبيب. سيتي لو ديكلونشور اكزاكتومون، سي ليليمون ديكلونشور فون دير. اكزاكتومون قلت داكشي اللي عندي لداخل اي لا تاي شيك اللي عندي في ليسبري ديالي خصها توافق مع لو كور ديالي باش كومسا نقدر نزيد لقدام. سي با بور نعجب شي حد. ملي لقيت راسي انا ما عجبنيش راسي، ماشي انا خايبه، انا ما نستاهلش لو كور اللي ولا كيطلع لي الطونسيون ل 18، اللي ولا عندي لو بوا 110 وغادي كيتزاد، اللي ولا ممكن يجيني السكر في اي لحظه. فكنقولها وكنعاودها، سي فري سي لو ديكليك. مي لو ديكليك باش نبدل، نعطي راسي صحه جديده، ماشي باش نتبدل باش نعجب الناس اخرين. والدليل ان دازت 5 سنين ونص مازال ما تزوجتش، مازال ما كتبش الله. جو سوي اموغوز، مانيفيك، عجبني راسي. ما كنتسناش شي حد يقول لي واو تي جينيال، باسكو كنت كنسمع قبل. غير دابا انا وليت انا متصالحه مع راسي. فقررت سيتي لو فوالا لو 3/11/2015 انني ندير اون اوبيراسيون اللي سميتها لا سليف، واللي درتها مع ان دكتور وتشاورت معاه وسولته وسولني واحد السؤال مازال عاقله عليه. قال لي علاش بغيتي ديري هاد لا سليف؟ اسكو بوغ ان اوم ولا بوغ اون روب ولا بوغ ان مارياج؟ قلت لي هادشي كامل ما فيش بوغ موا، سي بوغ ما سونتي. ما مير ديابيتيك، مون بير ديابيتيك، لي زونكل، دونك سي بوغ موا، سي بوغ موا. باسكو الناس اللي كانوا كيبغيوني قبل ديال بصح افيك 120 كيلو ولا 110 كيلو ولا 60 كيلو هما اللي مازال كيبغيوني دابا. والناس اللي ما كانوش كيبغيوني وفاش تبدل البوا ديالي وليت بلوماس وهذا وكنبان كيوت وصغيره وهذا عاد بداو كيبغيوني. قلت لهم نو ميرسي، عاد غتبغيو لا فيرسيون جديده. نو ميرسي، لا نوفيل فيرسيون.
برافو بليزيور عليك. فيرسيون اللي كان كيبغيني في الاول كيف ما كنت غيقبل عليا حتى كيف ما وليت، ماشي تا ضعفيتي وكذا هذه هي ديال الاغنيه ديال تا لقيت اللي تبغيني عاد تجي تسول فيا، دونك سي اكزاكتومون سا. دونك وممكن نادية راه معنا كتعرفني مزيان في كوتي خدمه كيفاش كنت دايره مع لي كوليغيتو، جيت زعما ترونكيل الحمد لله. درت لاسليف، قررت انا ندير لاسليف، بديت كنضعف او ميم طون بديت سبور يعني. والحمد لله دابا دي 5 سنين الطبيب كيقول لي انت لو ميغ اكزومبل اللي درت له لاسليف، باش ان ميدسان كومبيتون بحالو يقول لك هاد الكلمه سافو دير كو هذيك كانت جوست اوتيل باش انني نتبدل. اكزاكتومون. عارفه بديت الرياضه، درت كوتش بيرسونيل، كنا ناكل مزيان، جاتني شويه لانيمي، عيت شويه. لوبيراسيون ما كانتش سهله كوتي بسيشيك باسكو كتبدلي كتحولي من انك كنتي كتلبسي دوبل اكس ال كتولي كتلبسي ام و ال، يعني بزاف د الحوايج كيتبدلوا في حياتك. اي هذا الشيء لقيته بانه عاوني بزاف. وانت لاحظتي بان كنت كندير اجنده، كنت كندير لاجوندا اجنده روز. كنت كندير اجنده، هذه اجنده جديده مازال تخي خاويه بيان. مازال جديده خاويه. كنت كندير اجنده انا وماريا فاش كنا كنخدموا على الكوتشينغ ديالنا، وكنت كندير اهداف اللي خصني ندير هذاك العام، واللي شاط ليا منهم كنعاود نديه العام اللي من بعدو، حتى ما بقاش كيشات بزاف ولا كتشات وحده جوج وكنخليوها من بعد. ف لو كور ديالي لقيتو انه عاوني بزاف. لقيت راسي اني في الطورناج ما كنعيش دغيا، كنطلع الدروج مزيان، جو موت سينمون، كنعس مزيان، ما بقيتش كنشخر. ايماجين يعني كنت ديما كنتخيل راسي انا باغا نعس واحد لو سومي زوين مثلا عند صاحبتي ولا عند كلكان د لا فامي، افيك لو بوا كنت كنشخر. يعني بزاف د الحوايج تبدلوا، لابو ديالي تبدل، الصلاه الطريقه ديال الصلاه ديالي ولات اكثر راحه. كنطلع في الدروج، كنمشي طوراج، نطلع في هاد الجبل، نطلع في هاد الدر، بزاف د الحوايج تبدلوا اللي ما Ta vie كانوش شحال هادي professionnelle. كيبانوا ليا. Ta vie professionnelle, Mimi. Ta vie professionnelle تبدلت, Mimi. وي بيان سور. داك Tu peux nous لي طورناج parler? ديك اكزاكتومون بوغ ما في بروفيسيونيل. يعني الناس فاش كيشوفوك تبدلتي وانك وليتي كتبغي راسك فاش كتبان لهم هما انت فاش كتبدا تبغي راسك كتبان لهم. يعني في الخدمه وليت كنبان بلو يعني شويه زعما موتيفي، باغا ندير بزاف د الحوايج. Plus كنت سبحان الله. الثقة في النفس ديالك اكزاكتومون. فاش كيشوفوك الناس ثقه في راسك فكيبغيو يعيشوا معاك هذاك الكونفيونس اللي انت فيها، هذيك لا زيناتيتود اللي انت فيها. فالحمد لله في هاد 5 سنين درت خدمه زوينه بشهاده الناس اللي عجباتهم. كنوني واو يور ستوري ميد مي كراي ميرسي بوكو لالا يخطيك كنوني ميرسي بوكو. اي خديت 3 prix في 3 ans. Voilà. Parle-nous de ces prix. C'est des prix vraiment, Masha'Allah. Comme je vous ai dit, Mimi est journaliste à 2M et elle va nous parler des prix. Elle dit après l'opération, elle dit كلشي من بعد le changement ديال مريم, l'amour de soi. Quand elle a comme appris à s'aimer et à prendre soin d'elle, elle a attiré la réussite parce qu'elle a commencé à se valoriser. Merci la personne qui t'a poussé, c'était dur, mais oui. Aujourd'hui on le remercie. Oui, bien sûr. Alors, أول prix خديت c'était pour un sujet اللي كيهضر على la femme في العالم العربي، كيفاش la femme في الثورات والربيع العربي أنها قدرت أنها تعاون بلادها ايتو. دونك وليت فيفونت، وليت كنعرف ناس بزاف، كنتصل بالناس، كنعرف هادو، فقدرت ندير حلقه زوينه. اكزاكتومون كانت في ليجيبت وقدرت سيتي ايماجين شاركت في هذه المسابقه، بقات نهار واحد وتسالي، يعني نهار واحد وتسالي انا عاد شاركت فيها. وفاش شاركت فيها قلت للاستاذ ديالي اللي هو رئيس التحرير ديالي جامع بوالحسن اللي كنوجه ليه تحيه كبيره، مون فخير وخويا، اهلا انور مرحبا بك. انوار بونسوار. الوغ قلت له شوف
انا غنشارك. قال لي راه فات الحال. قلت له غنشارك وانا اللي غناخذها. سي با كيستيون ديال ديال انني مغروره او لا، مي سي الثقه في النفس. وعرفت ديك الخدمه اللي درت انا والليكيب ديالي بانها حاجه زوينه، وحسيت بشي حاجه في قلبي قالت لي بان داك لو بري غيكون لينا. دونك واحد النهار كنت جالسه، عيط ليا مسيو رضا بنجلون نوتخ شيف في دوزام، وقال لي الو مريم. قلت له وي. قال لي وي تحيه كبيره للاستاذ جمال بن حسن، كاين الناس اللي كيقراو عنده. بونسوار. دونك دونك قال لي راك خديتي لو بري. دونك فرحت بزاف. فرحنا كلنا، فرحنا كلنا. واستقبلتوني في المطار فاش كنت راجعه. دونك مشيت من الحوايج الزوينين اللي كانوا عاجبيني سي كو مون شيف قال لي غتدي القفطان المغربي اللي غتلبسيه تما وغنفرحوا بيك ونفتخروا بك. اكزاكتومون ديت قفطان طاي ام، يعني طاي ام، وقديت الحاله ويتو ومشيت وخديت لو بروميير بري. وكانت هذه هي البدايه. لو بري وهذا اللي عزيز علي انني نحطو نبقى نشوف فيه. برافو. اي لو دوزيام بري ميمي. من بعد داز لو دوزيام بري. لو دوزيام بري اللي كان اكسبيريونس اللي كبيره بزاف، سي كو هذيك الثقه في النفس وهذاك الخدمه اللي كتخدمي على راسك وكتثقي في كل حاجه كتقوليها وكتفكري بعقلك وكتكوني واثقه. فكان عندي ان تشالنج ديال ندير واحد الانترفيو مع ان اكس كوموندون سوا ديزون في داعش. فهضرنا على الجهاد ومفهوم ديال الجهاد. كان عندي واحد لو تشالنج كيفاش غنهضر مع هذا السيد وكيفاش غيهضر ليا على انه رجع الافكار ديالو وبدل داكشي اللي كان كيفكر فيه تو. فسيتي ان بو فريمون كان تشالنج بالنسبه ليا. وانا اون فام لي ايغال تشالنج، مي بور موا سي تشالنج. الا ما كانش تشالنج بو با فيغ. بور موا سي تشالنج. هذاك السيد اللي ما كانت عندي حتى شي معلومه عليه كيفاش غنجلس معاه وغنخرج من عنده الهضره. فكنت واثقه بانه خصو يثيق فيا كيف ما بغى يكون الدين ديالو، كيف ما بغى يكون القناعات ديالو، كيف ما بغى يكون الفكر المتطرف او المعتدل ديالو، خصو يثيق فيا. ف كتستعملي يعني الافكار ديالك كصحفيه او ميم طون كتخدمي قلبك كانسانه. فكان ديك الوقيته ولا عندي تناغم بين داكشي اللي كان عندي في روحي لداخل وبين داكشي اللي عندي على برا وكومون كنثيق في راسي. فالثقه في راسي ممكن نقول لك انا تزادت بزاف بزاف. يعني انا ملي كنشوف راسي قبل ماشي هي ديال دابا اطلاقا كاع. فدرت معاه الانترفيو وقال لي شي حوايج بور لا بروميير فوا وثاق فيا. وانا كان عندي ثقه بان هذاك السيد يعني يستحق ان نسمعوا ليه ويستحق اننا نعرفوا التجربه ديالو. وشاركنا في المسابقه. اونكور اون فوا انا اخر وحده شارك في المسابقه. كنت في طورناج وما عرفتش شنو هذا، وصيفطنا داك لو سي دي في الطياره. وصل على دغنيغ مينوت وقلت للجامع اونكور اون فوا راه يسمعني ويأكد هاد الهضره. وما الصغرى كانت معايا قلت لها غادي نربح هاد المره الثانيه. وكان وي سا سي ميمي. كان اليوم العربي للتلفزيون، وكانوا الدول العربيه كاملين مشاركين، الخليج، تونس، الدول المغربيه، الدول الخليجيه، كلشي مشارك. وتبارك الله كل واحد دير خدمه زوينه. وفريمون داك النهار عاود ما كنتش خدامه وعيط ليا مون ريداكتور شيف وقال لي مريم. قلت له نعم. قال لي عاوتاني درتيها encore deuxième prix. C'était vraiment et c'était vraiment un truc inoubliable. واحد جوج troisième et j'ai le troisième ان شاء الله. درنا سوجي خديناه هنايا في المغرب. سيتي لو دوزيام بري ديال الصحافه الوطنيه ديال لاغريكولتور. هضرنا على ان جون اللي كان هنا اللي كان مشى حارق، فمشى لإيطالي ورجع وخدا الارض ديالهم وعاود قادها. ولاو لي زيطاليان كيجيو عنده لهنايا ياخذوا الخبره من عنده ايتو. دونك هاد القصص وهاد لي زيستوار ديال الناس كيهموني بزاف. ف كنظن بان الله سبحانه وتعالى كيعطيك واحد القدره انك تقيس الانسان الداخل ديالك، تقيس كل ما هو انساني فيه. ما تبقاش تعامل مع الناس
من الفوق ولا غير في لاكوش الفوقانيه، ما خصك تتعلم انك تدخل داخل وتغرق فيهم داخل باش تفهم الناس. دونك فوالا سيتي 3 بري. حسيت بان الله سبحانه وتعالى عوضني، وحسيت بان انني بديت كنبغي راسي، فقد ما كنبغي راسي وكنثيق في راسي وكنحاول ندير واحد الشعره بين انني نثيق في راسي ونبغي راسي وانني نكون مغروره. فكنخدم على راسي، كنقرا، يعني كنحافظ على لا كونيكسيون اللي بيني وبين اللي خلقني. كنشوف ناس قل مني، ناس كبر مني، ناس في نيفو كبر قل وسط، ناس صحاح ناس مرض، باش كومسا ليكيليبر ديالك كيبقى، باش كتبقاي كيبقاو رجليك في الارض. فمن بعد غيجي ان فواياج اللي غيبدل. Voilà. عن أوضاع المرأة العربية. القناة الثانية ممثلة بالصحفية مريم الرئيسي تسلمت الجائزة الأولى التي نالها برنامج مباشرة معكم عن حلقة الرابع من مارس الماضي حول المرأة وتحديات ما سمي ربيعا عربيا. اللي غيبدل Voilà. هذا برافو عليك. هذه لا كيستيون جو بوزي. مريم، عندك قصه، انا غنقول قصه حب مع لافريك، تقدري تقاسمي معنا؟ C'est très émouvant. Tu sais que Mimi, j'ai beaucoup d'émotions en t'écoutant. تقدري تقاسمي معنا le voyage في Rwanda et avec le voyage في Rwanda في l'Afrique, parce que tu as vu d'autres pays d'Afrique, mais هذا Rwanda مي جيتي عاودتي ليا l'histoire. انا بقيت عرفتي بحال ديك les petits enfants. Je t'écoutais, c'était magnifique. Le pays مشيتي le pays ديال le pardon. بغيت تهضري لينا على هاد l'histoire que tu as vécue là-bas et qui t'a complètement, qui a changé. Tu as changé après le voyage au Rwanda énormément. Comme quoi les voyages transforment. Voilà. Exactement. Alors, le voyage بدا بحال هكا. C'était ça. C'était ça. C'est un film تبدلت. يعني كان في حاجة après la Slive حاجة، mais après الرواندا حاجة أخرى. دونك رواندا سيتي كان واحد لو بيي اللي ديما كنت كنقرا عليه وكنبغي شي نهار نمشي له ونشوفه. مشيت ليه في ايطا ديال اون فورماسيون اللي كنت درتها مع الاستاذ اسعد طه على دوكيومونتير. فاش ما كنتش متيقه بانني راه صافي راه غنمشي لرواندا. دونك فاش مشيت لرواندا وصلت لافريك بزاف ديال السوايع ديال الفول. فاش وصلت كان واحد الاحساس في الشكل، سكو حسيت بان شي بلاصه اللي كنت فيها او شحال هذه ورجعت ليها، بحال ان غوتور، ماشي يلاه جيت، سي ان غوتور، سي شي بلاصه اللي كتحسي فيها اكزاكتومون. سي لو ديجا فيو. سي كو ديك البلاد اول حاجه كتوقفي فيها كتلقاي ناس كلهم كيضحكوا في وجهك، ما كيشوفوش فيك انت اللون ديالك واش ابيض ولا كحل ولا اورانج ولا جون. كيشوفوا فيك عندهم واحد لو لونغاج هو لو سورير. لو سورير اول حاجه. هذا هو هذه هي الريليجيون ديالو، هذا هو العمله باش كيخدم، هذا هو الباتريمون ديالو، سي انه كيضحك لك في وجهك. Sachant que c'était un pays qui était en guerre. Exactement. الجنوسايد اللي عاشت هذيك البلاد ديال 25 عام ولا اكثر من 25 عام، اللي الناس قتلوا بعضياتهم ومات اكثر من مليون وزياده ديال الناس اللي في ظرف 100 يوم. يعني عاشوا مآسي. يعني ممكن تشوفي هذا قتل خو هذا وقتل مرت هذا، يعني قتلوا بعضياتهم لا فامي ايتو. ملي كتشوفي كتقراي اولا كتكوني سمعتي على داك الشيء، ملي كتجي تشوفي البلاد كتلقايها كانها ما دازش منها هادشي كاع. يعني كتولي كتيقي الفكره ديال انك ملي كدوز عليك حاجه صعيبه وخايبه كتخرج منها واحد الورده. دونك بوغ مو انا رواندا سي ورده، سي ورده اللي شفت. سي الناس اللي لقيتهم كيبغيو بعضياتهم والناس اللي رحبوا بينا، ودوزت تما واحد 28 يوم. يعني ماشي 2 جور ولا 3 جور، سي با سافاري، سي اون فورماسيون
اللي كان فيها الفيق بكري مع السبعه، وكنعسو معطلين وكنخرجوا نصوروا، وتعرفنا على الناس ديال العروبيه ديالهم ايتو، ماشي غير الناس ديال المدينه. يعني سي با فواياج اللي غنجلسوا غير في لي زوتيل وغنشوفوا تو سكي توريستيك، نو مشينا للبلايص اللي الناس عايشين فيهم، الناس اللي تقطعوا لهم رجليهم، اللي ماتوا لهم عائلتهم، ودوينا معاهم، درنا معاهم دي انترفيو. ف كل نهار يعني داك لو فواياج كنت كنحس بان سي با اون فورماسيون اللي غادا نديرها، مي سي اون ميسيون، Une expérience. expérience spirituelle surtout parce que ملي كنهضر مع هادوك الناس وكنا كندير معاهم دي انترفيو اكتشفت ملي Est-ce que واحد. vous nous entendez? Est-ce que... Attends, Blatis. Est-ce que c'est bon? Vous nous entendez, Gouloulna? Très, très bien. Houda, on دونك salue. Est-ce que vous nous entendez? Vous, tout est bon? Gouloulna avec un pouce, oui? Très bien. اكزاكتومون اسماء فورماسيون هيومين فوالا. دونك Exactement. فاش بقيت كنسول هاد الناس، يعني عطوني واحد الدرس في الحياه اللي الشيء اللي تلاقيت معاه ماريا. كنبغي نقول ليه باغي تسافر، كيقول لي سير لرواندا. باغي تسافر سير لرواندا. باغي تسافر، بغيت تمشي لافريك، واخا سير لرواندا. باغي تعلم تسمح لشي حد، اقرا على رواندا. باسكو دوك الناس ملي جيت نسولهم كنلقاهم كيسمحوا لبعضياتهم، ماشي على ما جاش عندي ما عزانيش، ولا ما باركش لي زياده، ولا الولاده، ولا ما سلفنيش، ولا هذا تخاصم نو. سي الناس كتلقى هاد الجيران قتلوا هاد الجيران وسمحوا لبعضياتهم. فملي كنت كنسولهم كنقول لهم مثلا تلاقيت واحد السيده سميتها تاماري، هي عندها واحد الخدمه جوج، هي كدير واحد المحكمه كما كيقولوا لها تما محكمه شعبيه. دونك هما كيتجمعوا دوك لي غران ديال داك البلاصه فين ساكنين ايتو، كيشدوا داك السيد اللي خرج من الحبس وهذا، وكيتجمعوا وكيسمحوا ليه وكيقولوا ليه زعما ها لو باردون ديالك، حنا راه سمحنا لك. ملي جيت نسول هذيك المراه اللي كيحترموها ودايرين هي القضيه ديالهم، ملي سولتها قلت لها هاد السيد اللي سمحتوا ليه دابا وشفناكم معاه وهذا، قالت لي راه خدام عندي هنايا، راه كيعاوننا في الفلاحه. قلت لها شنو دار؟ قالت لي قتل لي راجلي وخويا واختي. شتي شوكي، فهمت؟ شتي شوكي. قلت لها قتلهم؟ قالت لي قلت لها كيفاش قتلهم خدام عندك كتاكلوا مع بعضياتكم؟ ما فهمتش. C'est incroyable. Ça, c'est une leçon de vie. C'est سي اون un فام saut سي اون فام اللي quantique. عند سي اون فام اللي عندها واحد 65 عام بحال هكاك، ولا 70 عام قولي. غتكون عندها 70 عام. قالت لي هو دوز الحبس، دخل خدا العقوبه ديالو ودوز الحبس. علاش فاش غادي يخرج غادي نعاود نعيشو في حبس اخر؟ دوز العقوبه ديالو، خرج، درنا ديك وي معادله معقده اكزاكتومون عبله. سي خرج، درنا هذيك الجلسه، درنا لو باردون. فانا قلت لها علاش سمحتي ليه؟ قالت لي سمحت ليه. هاد الجمله ما عمري ما ننساها. قالت لي سمحت ليه. ودابا هي كانت كدوي واحد اللغه اللي انا ما كنفهمهاش، مي كان كيترجم ليا السيد اللي كيهضر بالفرنسي والانجلي والعربيه، كان كيترجم ليا. مي انا فاش هي كانت كدوي حسيت بها، ما فهمتش شنو قالت قبل ما يترجم ليا، حسيت بها قالت شي حاجه اللي ثقيله. قالت لي انا خصني نسمح ليه باش هو يعيش، باش انا نعيش اون بي وهو يعيش اون بي. انا ما غنقدرش نعيش الا ما سمحتش ليه. ايماجين، هي ما غتقدر، ماشي قالت لي هو باش يرتاح، لا، قالت لي انا ما غنقدرش نرتاح ونعيش بلا ما نسمح ليه Ça t'a باش نكمل transformé. حياتي. Ça t'a transformé, Mrine. Moi, je me souviens très bien. فاش رجعتي. ما فهمتش. قلت لها حنا، قالت لي ولا والغريب في الامر سكو قالت لي علاش وجهتك عجب، حنا راه واش نتوما ما كتسمحوش لبعضياتكم؟ ف بقيت كنشوف، قلت لها حنا راه ناس كيتخاصموا مع بعضياتهم حيت ما قالش له صباح الخير، اولا ما عرفتش عليه العرس بنته فات، اولا ما باركش له زياده،
اولا كنعرف ناس قسما بالله سيكو ما كيهضروش مع الجيران اللي اون فاس معاهم باسكو حاجه كيحطوا طرود الزبل في هاد البلاصه فكيبرزطوا لهم هما ديك الدخله ديال الفيلا ولا كذا جو سي با كو. Qu'est-ce que ça a changé dans ta vie, Myriam, هاد القضية de le pardon وليتي دابا ça a amplifié هذاك l'amour de soi وليتي مرتاحة مع نفسك وليتي je connais Myriam ديال avant c'était une leçon, c'était même un cadeau pour toi. C'était un cadeau ce voyage. اكزاكتومون حسيت بان اولا كنضيعوا الانرجي ديالنا في دي زيموسيون لي ما يستاهلوش. اي هذاك لو باردون واحد لو فروي الا صبرتي عليه واحد لو غو كيتش من اللسان. لو باردون بالنسبه ليا فروي اكزوتيك اللي مازال ما كاينش السميه ديالو وكياكلوه غير الناس اللي عندهم واحد لا كونيكسيون زوينه. انا بغيت ناكل من هذا الفروي اللي سميتو الله يحفظك الله يحفظك الله يحفظك. شوفي ميمي نسمحوا لبعضياتنا تعلمنا نسمحوا لبعضياتنا ونعذروا بعضياتنا. هذا علاش دار لي هذا علاش دار لي فنحط راسي في بلاصتو. ممكن دار هادشي عنده لي غيزون ديالو بلا ما نبقى نبحث حنا بلا ما نبقاو نبقشوا عنده لي غيزون ديالو صافي خليه. بغى يعاود ليا ويقول لي مرحبا ما بغاش يقول لي خليه مستور ما كاينلاش نعريه. لو باردون ما فيهش التعريه. لو باردون كتسامح بوغ السماحه كيف ما انت كتبغي تقول صافي سمح لي وما تسولنيش. كنقولوا على قولة الله اكبر كنقولوا سمح لي وما ديش عليا ولقى لي العذر لكن بلا ما تسولني. فانت ما تبقاش تسول الاخر اعطيه داك طريف ديال داك الفخوي ديال لو باردون وسمح ليه. Je le confirme مريم je confirme du vu مع شراك et vraiment ما شاء الله عليك الله يحفظك ربي يخليك. Merci beaucoup pour ce partage. مريم بغيتك تبغي توصلي بغيتك اش تقدري توصلي للجمهور اللي تسمعنا في هاد لو لايف. Qu'est-ce que tu veux passer بقات لينا 10 minutes. Qu'est-ce que tu veux passer comme message puissant, comme tout beau message, le jumhur qui nous attend, qui nous entend, pardon. نتعلموا اول حاجه اللي بغيت الناس اللي كيسمعونا ناكد عليها سكو كتقول كاينين ناس يعاونوني جي مي زامي جي ما فامي جي مي بارون اللي ممكن يعاونوني ندير هادي لكن واش كاينه انا اللي غتعاونني راسي انا باش ندير هاد الحاجه؟ اسكو انا كنآمن بان مريم او لا اكس او لا ايغريك غيقدر يدير هاد الحاجه؟ فما يمكنش انت تآمن براسك ما تآمن خصك تآمن براسك وتكون متاكد بان داكشي اللي بغيتي دير غتوصل ليه. سي اكزاكتومون ماشي الاخر حتى هو كيتيقك سي لونيفير كامل كيخدم معاك باش ديك الحاجه انها دار. وهادشي بالتجربه. ديما نقول ما نبقاش نتسنى لي زوطخ يعاونوني. لا انا ما عنديش اللي يعاونني انا ما عنديش راجل اللي نتكى عليه انا ما عنديش خويا اللي يسندني انا ما عنديش راجلي باش خلاوني مرحبا ولادي بغاو مشاو خلاوني خصني هاد الدبلوم باش نقدر ندير هادي خصني هادي. مي هادشي كامل افون تو سا اسكو انا كاينه باش نشد راسي كومسا ونوقف راسي ونشوف راسي ونقول انا كنثيق في راسي انا عارفه راسي شنو باغيه انا غنعاون راسي براسي. انت سي اوتوماتيكمون ملي كديري هذه كتقاديها وكتوقفي كيجيو الناس كيعاونوك اللي كيعاونك بكلمه اللي كيعاونك بضحكه اللي كيعاونك بدعيوه اللي كيعاونك بفكره اللي كيعاونك باي حاجه حيت كيشوفك انت معاون راسك. فما يمكنش انا جالسه وكنقول جو ديبريم انا ما تيقاش في راسي انا خايبه انا ما كنعرفش ندير هادي انا ما كنعرفش ندير هادي انا ما كنعرفش ندير هادي وغتسنى من لوطخ يديرها لك. ما يمكنش. الايمان بالذات كيفاش كنقول امني بيا خصكم تامنوا بالهضره اللي كنقول ونامن انا براسي بعدا
ملي نامن براسي غنبان الاخرين بانني انا مامنه براسي، اوتوماتيكمون غيامنوا بيا. وحاجه اخرى الصبر. La ما كاين حتى patience, شي une de tes حاجه ما كاين qualités. حتى شي حاجه كتجيب لها الصبر جامي. والصبر ما نقولش فيه نبقى نحدو ندير ورقه وستيلو. الصبر سافو دير ديدلاين دو الى ديدلاين، وهادشي بالوقت وهادي امتى غنديرها هادي امتى غنديرها، سي بيد الله سبحانه وتعالى. فاش كنكتب في لاجوندا ديالي مثلا 2020 كنا كاتبين في 2020 بزاف د الحوايج باغيين نديرهم. الله سبحانه وتعالى في 2020 دار داكشي اللي بغا هو. دونك نحط انا داكشي اللي بغيت انا من قلبي انني نديرو ونخدم عليه، والله سبحانه وتعالى هو اللي كيقاد ليه الديدلاين ديالو. هذا امتى دونك خصنا نكونوا صبارين. الحاجه اللي ما درتهاش هذا الشهر غتجي الوقت اللي غدار فيه. الصبر والايمان براسك وتامن باي حاجه دارها لك الله سبحانه وتعالى. كما كنقولوا الايمان بقضاء الله خيره وشره، ماشي غير الحاجه الزوينه هي اللي نضحك ليها، حتى الحاجه الخايبه حتى الحاجه اللي ما تعجبنيش باسكو بها باش غنوصل لحاجه زوينه. يعني ما كنقولش بان هاد لا سليف وهادشي اللي دوزت كامل كنت كزينه لا غيريير، نو، كنت كنطيح ملي كنعرف نوض. Exactement. ما كنبقاش في نفس البلاصه، ما كنرجعش اللور، كنزيد لقدام. دونك سي سا سي دي زيتاب بالصبر. مريم ديال اليوم ماشي هي ديال غدا، مريم ديال بعد غدا ماشي ديال غدا. كنا في الكونفينمون داز علينا دابا بزاف ديال الظروف اللي بدلاتنا، بزاف ديال الحوايج اللي بدلونا وخرجنا منها. غنعاودو نخدموا على راسنا عاوتاني ونبدلوا بزاف ديال لي فاي فينا. سي سا سي اون فورماسيون اللي خدامه كل شاك جور. Et ça ne s'arrête pas, Maryam, ça ne s'arrête pas. Maryam, je suis très fière. Je suis très fière de toi. Très fière de toi. Alors, je vais demander aux personnes qui sont avec nous, dans quelques temps, Radi, ça va s'arrêter, mais restez, on reprend avec Maryam, parce que je tiens vraiment à... Alors là, l'avant-dernière question, Maryam, je connais Maryam Bichra pour toi. Elle dit, c'est la question que je pose à tous mes invités. انا بور ما ماريا بشرا سي هي لاله حبي، سي ان اكزامبل ديال لامور، سي لاله حبي. كنبغي نقول لك لاله حبي، سي بور سا tu es toujours là، toujours في الدار. toujours في الدار، فما يمكنش ما نفكرش فيك. tu restes toujours là. سي غادي نعطي واحد يعني ان بري ديال البيست فريند ولا ديال الميور امي، سي بور توا، سي سا، سي الاوسكار ديال لاميتي. سي بور موا سي الاوسكار ديال لاميتي، كتستاهلي انتي et tu le partages avec tes amis تانتي vraiment. C'est réciproque, ma chérie. Dis-moi, Maryam, avant de clôturer le live, je veux que tu me parles du personnage que tu as brillamment interprété. Faites le confinement. Elle a 26 secondes restantes. Parle-moi. Qu'est-ce que... عرفتي ماشي ضحكتينا نشطينا في le confinement. Tu nous as... J'ai découvert une autre Maryam. احنا بيناتنا كنا تنضحكوا. الو روعه. انا جانفيت هو غادي تقطع اي اون ريبرون. تسليم الرقاصه يا خالد بيه مذكور. لسه الكارت بتاعك عندي شايلاه مع مجوهراتي في الخزنه. اي نعم بتوع السياسه مكارين، لكن ربنا يكفيك شر مكر العوالم. Voilà. Recoucou ma belle. Recoucou. Voilà. Alors parle-nous de ces... Qu'est-ce qui fait le confinement? Vraiment, tu as joué le rôle de plusieurs personnages loufoques. Fait la période qui est difficile pour beaucoup de personnes. جبتي عرفتي واحد فرحتينا وضحكنا ونشطنا et ça nous a fait du bien et beaucoup de personnes ont découvert واحد un autre تبارك الله عليك une autre مريم الرايسي. Les مريم الرايسي attention خدمتها elle est très sérieuse معقولة. Et là on retrouve une مريم الرايسي humoriste غزالة. بدنا شتينا راجلي ماشي مات بالضحك. Vraiment, il rigolait quand il voyait tes... Et moi, j'invite toutes les personnes qui sont avec nous ce soir et qui n'ont pas... يمشيو يطلعوا على لا باج دو مريم الرايسي ويقلبوا. كتبت لنا انا عايزه اتجوز يا ناس. اييه. يمشيو يشوفوا
ce que nous a concocté Miriam fait le confinement, Allah يعطيك الخير. Tu nous as vraiment apporté de la joie. Fait ديما انت شوفي ما شاء الله ديما انا quand je vais vous dire une chose. Je suis vulnérable, imparfaite quand je vais mal. سبحانك يا رب ميمي بحالي لا تتقراني وتتصيفط لي ديما في هذاك لو مومون صاي اي جو شونج جو سويتش غير لو سورير ديالها والضحك ديالها change mon humeur. C'est incroyable, mashallah عليك. Parle-nous de ces personnages. فاش وقع هادشي ديال الكونفينمون اللي ما كانت حتى شي حد كيتسناه ولا كان عوال عليه، انا بور موا ما عرفتش واش كاين زعما غيكونوا ناس بحالي، مي اعتبرتها واحد البوز زوينه، انني نجلس مع راسي ونهضر مع راسي ونكتشف راسي. دونك جلست في الدار، صيبت دي بلا اللي ما كنتش كنعرف نصيبهم، قريت بوكو د ليفر اللي ما كنتش قريتهم، شفت بزاف ديال لي فيلم لي دوكيومونتير اللي ما كنتش شايفاهم. اي ابخي بديت كنحس بان يا ان تروك فيا اللي ممكن نديرو شي حاجه اخرى، نرسم. لا ما كنعرفش نرسم. دونك بقيت كنشوف لي فيديو، كنكتشف تيك توك اي تو، قلت ما ندير شي فيديو ولا جوج. وهاد الفكره بقات عندي واحد بريسك 2 سمان وانا باغا نديرها، وكنقول نو ما انا الناس يا دي جون اللي واعرين في هادشي ديال لي فيديو تيك توك. جو كرو با كو زعما عندي هذاك اليومور. انا صحابي اللي كيعرفوني والناس اللي قراب مني كيعرفوني كيعجبوني النكات والضحك. راه البنات عارفين لو فواياج اللي كنا درنا اكادير مع البنات راه مازال كنضحكوا دابا فاش كنتفكروا. يعني حنا تبارك الله كل وحده فينا بعقلها وكل شيء. ما ننساش جو نوبليغي با. كنوقفوا الطوموبيل في الطريق وكنهبطوا شطح طلع كمل الطريق عاوتاني. دونك فريمون دوزنا. يعني كنقول فيا شويه ديال الضحك، مي ما كنقولش راه ا سو بوين. صافي درت الفيديو الاول ناجيه، سيتي نوار اي بلون، اي اكتشفت في راسي بان هذاك الفيديو اللي درته سي با درتو بور لي جون. يعني ما حتى عندي صحابي اللي يستاهلوا انهم يشوفوا دي فيديو زوينين، مي درتو اولا بور موا. سي ان تشالنج و ان اكزرسيس بور موا. درتو كنشوف راسي وبقى عندي ديك لا فيديو شي 3 جور ولا 4 جور كنشوف فيه كنقول اسكو هذيك هي ميمي. فاكتشفت في راسي واحد الكوتي اللي انا ما كنتش كنعرفها. انا ما كنتش كنعرف بان ممكن نلبس دي بيرسوناج وندير هذاك الماكياج ونهضر بالمصريه. عندك شي واحد عندك on peut voir un personnage, celui que j'adore روعه. كلهم كنبغيهم. ايوا دابا روعه خصها تهضر في التليفون. روعه غتهز التليفون وغتجاوب. دونك سيتي الو صافا واش لاباس عليك شكون معاك وروعه. دونك سيتي دي تروك اللي لا روعه كونتينيو. روعه بوعو. دونك il faut aller voir parce que c'est hilarant vraiment. دونك لقيت راسي كندير دي غريماس بوجهي، جونغ كنسد هاد العين وهادي كتبقى بحلوله وممكن نهضر بها ترونكيلمون. دي غريماس في وجهي، ممكن اتكلم مصري عادي جدا. يعني ممكن اكلمك مصري، ممكن ادردش معاك لغايه الصبح، ممكن اقول انا عايزه اتجوز، انا عايزه كذا. بس بجد لقيت نفسي انا عايزه اتجوز. قولي انا عايزه اتجوز دونك سيتي درت بزاف ديال لي فيديو. اللي عجبني سكو الناس يعني شجعوني وكانوا alors sur Facebook, alors sur Instagram ولا sur YouTube درتيهم؟ sur Instagram. حطيهم sur Instagram. كاين sur Instagram مريم الرايسي. مشوا لمريم الرايسي اكزاكتومون. مريم الرايسي غيلقاوهم. دونك دوكو هذاك الشيء دار لي اللي مهم في هذا الشيء. سي با كيستيون ديال نضحك الناس اولا نولي ستار اولا نولي كندير ليمور. نو سي لوان دو سا. سي اللي كان زوين سي كو داكشي اللي كنت كندير كان اون سورت دو ثيرابي بور موا.
كلنا دوزنا ومازال كاين اللي كيدوز دابا ايام صعيبه. كاين الناس اللي مازال ما خرجوش من مارس، كاين الناس اللي خرجوا ودخلوا، كاين الناس اللي مرضوا لهم الناس من العائله ديالهم، كاين الناس اللي خايفين، كاين الناس عندهم اون فوبي من هاد لا مالادي، كاين الناس اللي مخلوعين ومن حقهم. دونك دوكو كان كل واحد فينا كيقلب على اون سورت فين يخرج فيه هذاك الشيء. دونك دوكو سورتو انني كنت ساكنه بوحدي ولا فامي في بلاصه وما خصنيش نمشي عندهم باسكو كنت خدامه، خصني نخرج نصور ونرجع. دونك كنت مع راسي، فقلت خصني نتصاحب مع راسي، فما نبقاوش نخافوا اننا نجلسوا بوحدنا مع راسنا. راه ممكن تجلس مع راسك بوحدك وتكتشف شي حوايج زوينين كيف ما درت انا. جلست مع راسي واكتشفت انني كنعرف ندير لي زاكسيسوار، كنعرف الماكي، كنعرف نضحك، لقيت راحتي. بقيت كنبارطاجي افيك لي جون، بداو كيشجعوني زوين هادشي اللي كدير، راك كتضحكينا. واو، عرفتي باش يقول لك شي حد راك كتفرحينا. كنقول الانسان يكون داير غير بحال هكا، يشوف لا فيديو يدير هكا، راه بوغ موا راه واو واو واو. شحال كنفرح فاش كيصيفطوا لي لاتو فريمون سي دي رياليزاتور، دي ارتيست، دي بروفيسور ديالو اللي قراوني، دي جون عاديين، دي ارتيست صحابنا، دي جورناليست وداد. طه حبيبه كي دايره لاباس عليك. دونك بزاف ديال الناس دخلوا عندي كيقول لي كملي في هادشي، فاش غتسالي يسالي كونفينمون، يسالي هادشي ديال كورونا، خصك تدخلي تو سكي بروفيسيونيل في ليمور. دونك شجعوني، كنقول لهم ميرسي بوكو باسكو داكشي درتو سي جوست باش نفرح به انا، اي باش ما نطيحش في ديبرسيون خايبه، اي باش من فاكتشفت شي حد اللي هو انا. عرفتي شنو هي زوينه تكتشف انك تعرف دير شي حاجه واو، سي ان تروك، وانك تقدر تضحك شي حد وتفرح شي حد. والناس ولاو كيتسناو لي فيديو ديالي، فينا هي الفيديو ديري لنا هادي. انا كيصيفطوا لي دي ميساج، ولاو كيصيفطوا لي دي ميساج كيقولوا لي دري لنا هادي، دري لنا هادي، دري لنا هادي. Alors, merci beaucoup. Est-ce que tu comptes, Myriam, en faire une carrière d'humoriste? Parce que vraiment, tu es faite pour ce métier aussi. أنا je t'encourage. بغيتي نخدموا عليها après le إن ماري. أنا تعلمت واحد الحاجة في لي فواياج اللي درت، وتعلمت في الاكسبيريونس القليلة. أنا عندي دابا 14 في الجورناليزم، وشفت بزاف ديال الناس. يعني ممكن تكون 14 قليله، مي بور موا انا 14 شفت فيها بزاف د الحوايج. ما كاين حتى شي حد كيتخلق اولا كيتولد بوغ واحد الميتيي اي باستا. ما كاينش ما كاينش شي حد كيتخلق بوغ كنعرف ندير هادي وصافي ونبقى نديرها حياتي كامله، امبوسيبل. دونك جو سوي اوجوردي جورناليست. كيف ما دابا انا جو سوي جورناليست، كتعجبني نقرا لا بسيكولوجي، كتعجبني لا كريمولوجي، لقيت كيعجبني الهومور. دونك ندير داكشي اللي كيريحني، اللي كيعجبني، واللي غنكتشف ان في راسي ما نبقاش انا جوست بوغ نكون غير جورناليست. جو سوي ني بوغ اتر اون جورناليست. نو انا كنشوف دابا صاحبتنا ميم ناديه حوات اللي كنبوسها بزاف، اون غراند جورناليست، اون بون جورناليست، مي اوسي ها هي ولات كوتش، قرات لو كوتشينغ، ولات كوتش، لقات فيه راحتها. كترسم رسامه زوينه، شفت لي طابلو ديالها كترسم دي طابلو، ممكن غدا تولي دير شي حاجه اخرى ممكن. دونك قد ما كنجلسوا مع راسنا وكنسمحوا لراسنا وكنعطيو لراسنا الوقت اكثر، حيت كنعطيو لهذا ساعه، الاخر ساعه، الاخرى ساعتين. دونك ملي كنعطيو حنا راسنا شويه الوقت زايد، كتكتشفي بزاف د الحوايج في راسك. Magnifique, vraiment, Mimi. Le live, c'est un live très spécial. C'est un live magnifique. C'est un live lumineux où il y a eu beaucoup de. Bravo, Alec. Tu es courageuse. Alors, Mimi, Radine dire une chose que je ne fais pas le guest et je vais le faire. Je demande à Najia Qbej, Radine. تخرجي انتي وغادي تدخل نجيا قباج et وغادي نرجعوا. نجيا قباج, est-ce que tu peux rentrer? Je vais demander à Nadia Houat, à Houda Marmouti, c'est des témoignages. Alors qu'est-ce qui s'est passé? Ils m'ont envoyé les témoignages par audio. Donc باش ما نعاودوش نقطعوا, je veux inviter Nadia, fais-moi un coucou. Nadia قباج, Nadia. Donc Nadia va rentrer. Nadia, tu vas rentrer avec nous. Coach Nadia Houet. Coach Nadia, est-ce que tu... Coach Nadia.
Najia, oui, alors. Nadia, alors, j'aurais une drôle Najia Kbej. Najia, tu rentres. Voilà. Najia, on attend de la maison du bonheur. Coucou. Najia, la surprise. Najia Kbej, fondatrice de la maison du bonheur, va nous parler de Mimi, un témoignage en direct de Mimi Presse. Au final, le témoignage. C'était la surprise que je voulais faire. Notre coach Najia Kbej, غادي تدخلي انتي وتدخل فرداوس وتدخل on a le temps غادي تدخل هدى نادية حوات. اش غنقول على ميمي؟ ميمي c'est une femme magnifique, c'est une femme extra. On se voit pas beaucoup, mais je sais que le cœur il est là, il est tout le temps là. On peut vraiment compter sur elle. C'est une femme. إلا احتاجيتيها راه كاينه هنا موجوده. Je suis fière d'elle parce que l'image اللي شفتها به le premier jour, ça n'a rien à voir avec aujourd'hui. Il y a une évolution extraordinaire et on sent énormément de force en elle et je suis sûre et certaine que c'est pas terminé. Je suis sûre et certaine que c'est pas terminé, que مازال ان شاء الله غتوري لنا شي حوايج زوينين بزاف بزاف بزاف. J'en suis sûre, je le sens vraiment du plus profond de moi-même. Tu es un amour, Najia. Avec plaisir. Najia, elle a une autre qualité extraordinaire, je voulais te laisser le dire et que tu tiens beaucoup. Mardiyat al-walidin. Ah oui, j'ai oublié de dire que j'oublierai jamais le jour où j'ai entendu la maman de Mimi parler d'elle. Mimi n'était pas avec nous. Et comment elle a parlé de sa fille, pour moi, ça fait débat. Pour moi, je vois Mimi avec beaucoup de noblesse parce que être Mardiyat al-walidin, c'est pour moi une qualité exceptionnelle. Et merci je sais Najia. que la qualité غادي تعاونها بزاف dans sa vie. Merci Najia Kbej. Nadia Houet, on t'attend. Je غادي نقطع Najia, je t'embrasse très très fort. Et moi qui jette la surprise. Je t'aime. Moi aussi, je vous aime toutes les deux. Alors, Nadia Houet, Firdaous, Houda Marmouti, اللي بغا يقولها لي يدخل. Qui veut? Alors, Nadia Houet finek, qu'est-ce que tu fais? Comment tu te prépares? Alors, Houda, tu rentres, Houda ma chérie? Qui veut? Alors, merci, je suis là. Merci Zineba. Alors, en direct, coach Nadia Houet. Ah oui, j'ai compris Nadia. Allez Nadia. احنا تنسناوك. Coach Nadia, je pense que elle va débattre là. Oui, exactement, Firdaous. Nadia, on n'arrive pas à t'avoir. Firdaous? Alors. Nadia, on n'arrive pas, ma chérie. Alors, Firdaous, on te prend, Houda, Firdaous. Alors, Firdaous, Tani. Yallah. D'accord. Alors, Firdaous, alors la maison du Tu as l'amour. Coach Nadia, envoie l'invitation, je te l'ai envoyée. Diffusée en direct. Je t'ai envoyé. Merci beaucoup, Abla. Je t'attends, Nadia. Je t'ai envoyé l'invitation. Tu es belle, Firdaous. Je t'ai envoyé l'invitation, Nadia. Je te l'ai envoyé. Alors, je ne sais pas comment ça se fait que je te l'ai envoyé, Nadia. Alors, صيفطها لك حبيبتي. Coach Nadia, envoie l'invitation. Je te l'ai
je suis en train de, voilà, il y a coach Nadia, diffuser en direct avec, voilà, diffuser en direct, voilà. Nadia, si, je t'ai envoyé, ma belle. Et voilà. Hello, hello, hello. Hello, كتغفلي. T'as vu? C'est mieux. Alors, nous avons votre coach Nadia Hawet, qui est journaliste et qui va témoigner aujourd'hui parce qu'elle connaît très bien Mimi. Et j'ai vraiment... Ben, ça me fait plaisir. Déjà, c'est un beau live que vous avez fait toutes les deux. Vous êtes mes copines de cœur, donc je suis fière de vous. Vous êtes lumineuses. Mimi, belle histoire. Belle success story. Mimi, je la connais depuis 12 ans maintenant. Et je viens de découvrir واحد الحاجة que je viens de partager avec elle il y a 2 jours فاش كانت عندي. C'est que quand j'étais en train de faire de faire un tri في الدار, ben, j'ai découvert un CD. شنو فيه? Écoute-moi très bien. فيه حوار مع مريم الرئيسي. Et c'était quoi? C'était comme moi j'étais la première année de journalisme. هي كانت déjà lauréate. Donc خرجت وخدامة, elle était en train de faire sa carrière. Bah moi je l'ai appelée pour faire un exercice et elle a fait. On a fait ensemble, je l'ai interviewé la radio. C'était une émission de radio qu'on n'a jamais diffusée. En fait, j'ai dit, je plais le CD. Et pour te dire, Mimi, c'est quelqu'un de dévoué. Des amis. C'est vrai, ça c'est vrai. Qui dans le partage, qui te refuse rien. On n'était pas, genre, je te raconte ça, on n'était pas des amis, on ne se connaissait pas. Je la connaissais, Bint Mahed, Anna en première année, elle est en troisième, puis elle a quitté, et puis c'est fini. Et j'ai pensé à elle un sujet, et elle a répondu présente. Donc ça, c'est une qualité de Mimi. Mimi, c'est une personne, elle peut ne pas être là avec toi, mais dès que tu es down, dès que ça va pas, il te sent. عندها واحد لو فلير, واحد لا كونيكسيون. تبارك الله عليها. وي. تتعيط لك او مومون بيك. فيبر اوبتيك ماشي ويفي, فيبر اوبتيك ما شاء الله. تتعيط لك le moment بيك وتتقول لك اجي, j'ai senti que ça va pas. Mimi, c'est quelqu'un qui m'a épaulée, fait deux épreuves très très difficiles que j'ai vécues, notamment un deuil مؤخرا, et elle était là, sans limite. Mimi, c'est l'inconditionnel, c'est l'amour, c'est العطاء كيف ما تنقولوا, c'est الحب, et c'est واحد لو كالان. عرفتي داك لو كالان ديال تبرد القلب, واحد التعليقه عندها ديال تبرد. خولة. Et tu sais, Mimi, c'est quelqu'un, on a une certaine connexion, on ne se parle pas beaucoup. Même quand on tête à tête في الدار, on a des mots, on a واحد الجلسات انا وياها bizarre اللي شافنا de loin ما تفهمش. On parle pas beaucoup. On peut passer une journée, une nuit, يومين في الدار, on parle pas beaucoup, mais on a un autre langage. انا وياها, on est connecté dans d'autres dimensions. C'est ça. Alhamdulillah. Merci coach Nadia. C'est une belle personne, je la félicite encore une fois pour son cheminement, pour sa success story, pour sa persévérance, pour Nidal ديالها. Elle est combattante, elle est battante et elle est lumineuse. Et elle est confiante aujourd'hui, elle a les pieds sur terre, mais elle a le cou ali. Et ça me fait plaisir parce que moi j'ai vécu toutes les étapes avec elle et j'ai vécu le changement et je suis émue de la voir comme ça. Ça me fait énormément plaisir. Et quand elle rayonne, je sens que moi je rayonne, que toi tu rayonnes, qu'on rayonne toutes parce qu'on est connectés. Alhamdulillah. Merci Nadia, merci beaucoup pour ce magnifique témoignage. الله يحفظها لينا. غادي ترجع ميمي, غادي ترجع puisqu'on a encore le temps. Et je t'embrasse Nadia. Je t'embrasse. Merci ma belle. Je t'aime, merci. Moi aussi ma chérie. مريم الرئيسي, رجعي معنا ميمي. Mimi, vraiment, salut vraiment, je suis émue, vraiment. مريم, إلا كنت كاع الناس اللي تعرفوك إلا دوزتهم
بحال نجية ونادية كل واحد غيقول حاجة في ميمي. C'est une amie fidèle, une amie sur qui tu peux compter, qui ne te lâchera jamais les moments difficiles. Et Mimi était là pour moi également. Wallo, le coach dit là, wallo, elle était là pour les moments difficiles. Je t'aime, Mimi. C'est ce que je peux te dire. Et au nom de toutes les personnes qui te connaissent de très près, ce que je viens de te dire, كلهم غيقولوها ليك. Et merci beaucoup pour ce live. Merci beaucoup d'avoir partagé avec nous ton histoire. Tu es inspirante. Je te souhaite le meilleur du meilleur. Et tu le mérites, Mariam. الله يحفظك. ميرسي بور لو لايف. ميرسي الناس اللي قالوا في اللي قالوا في حقي كلمات زوينين. متشرفين بكاع الناس اللي ما كيعرفونيش اللي اول مره كيعرفوني. باقا نعقل واحد النهار اللي قلتي ليا واحد النهار قلتي ليا مريم لو كوتشينغ ديالنا سالا. قلت لك علاش؟ قلتي ليا ما بقيتيش دابا صافي ما بقيتش الكوتش ديالك دابا حنا ولينا دي زامي دي سور. انا ما بقيتش الكوتش ديالك باسكو شحال من مره كتعيطي ليا ولا كتسوليني على شي حاجه صافي قلتي ليا صافي شدي الطريق ديالك دابا بوحدك. دونك اللي بغيت نقول للناس سي كو الناس اللي كيأثروا فينا يعني وكيعلمونا كلمه ولا حرف والقصه ديالهم كتعلمنا شي حاجه سواء كنا كنشوفوهم سواء ما كنشوفوهمش. خصنا نشدوا فيهم. خصنا يكونوا عندنا دي غوبير يعني يكون عندنا دي غوبير ماشي عيب نكون كنعرف شي حد بانني كنسولو انني نشوف التجربه ديال القصه ديال حياته ونشوف بزاف د الحوايج. جوست باغ اكزومبل جو بارطاج افيك الناس ديالك وديالي دي تروك جونغ انا بزاف ديال الناس اللي معلقاهم هنا في لا بيبليوتيك ديالي اللي كيشوفوهم الناس وكيعجبهم بزاف ديال الشخصيات اللي كيعجبوني اللي فريمون القصه ديالهم كتعاوني بزاف. هاد السيد اللي هو مثلا مورغان فريمان اللي امتى تشهر وامتى عرفوه الناس تا دار 50 طون تا جا واحد لو رول اللي بينوا الناس وعرفوا عاد بدا السوكسي ديالو. دونك ني جامي ترو تار فريمون. امتى غنساليو فاش غنسالي الحياه في هاد الدنيا وغنمشيو لعند الله سبحانه وتعالى. اما حدنا مازالين حيين كل نهار كنزيدوه حيين كل نهار راه كيسوي عندنا بزاف. كل نهار نتعلموا يكونوا عندنا دي غوبير نتعلموا ان يكونوا عندنا ناس عندهم مبادئ اللي نتعلموا منهم ونحترموهم. جو سي كو مثلا باغ اكزومبل هذا السيد اللي ما كاينش معنا هو هنا دابا اللي هو دنزل واشنطن وانت عارفين شحال كنبغي بزاف وبان مؤخرا بزاف د الحوايج اللي دارهم داك السيد اللي ماشي خساره فيه لا فوتو ماشي خساره فيه الكاس اللي كنشرب فيه اللي فيه وجو باسكو ناس اللي ماشي غير مشهورين او لا معروفين او لا عندهم واحد الشهره غير هكاك مي الناس اللي كنتعلموا منهم دي تروك كيديروهم بلا ما نقولوا واش زوين ما زوينش مسلم ماشي مسلم يهودي كذا كذا نبقاو كونيكتي دي بيرسون انسبيرون قلبنا شنو كيدير. دينزل واشنطن que tu aimes beaucoup عنده واحد لا فراز ميتيك extraordinaire the God is first. هذيك يقولوا ميتي الله هو الاول. The God is first. On lui parle, dis-moi, tu voulais ta réussite. The God is first. Donc, c'est Allah subhanahu wa ta'ala. Exactement. Vraiment, merci beaucoup pour les témoignages. Merci Nadia, Najia, Firdaus, البنات كاملين شكرا بزاف. أنا كاينة بيكم نتوما يعني الناس اللي كنعرف كلهم علموني بزاف د الحوايج اللي تعلمت منهم بزاف د الحاجات. كنا متاكدين بان ملي كتحس بالحب ديال الله سبحانه وتعالى كيحبب خلقه فيك فالناس كيبداو يبغيوك فالناس ربي كيبغيك فكيحبب الخلق ديالو فيك. دونك لا يحرمنا من الحب والله يخلينا ديما كنبغيو بعضياتنا ونقسموا مع الناس الحوايج الزوين قبل الحوايج الخايبين. فانا توجور شوي دون لو بارطاج اي حاجه زوينه عندي راه كنبارطاجها كان شي حاجه خايبه ولا مكاعيه ولا هذا راه كنهز راسي ونمشي لشي بلاصه اللي يعني كما كنقولوا السعاده
خصها يكون عندنا بحال شي مرض كيعادي نعاديو بعضياتنا بالسعاده، نكون فرحانه فنشد ديك الفرحه بحال كاطو نقسم منه طريف ونعطيه لوفاء. اللي كتشوفنا وفاء توازري اون تري بون جورناليست في راديو اتلانتيك، دونك كنسلم عليها بزاف. اسماء ميرسي بوكو، لميا اختي، دونك نقسموا مع الناس. لميا بونسوار ما بال فاتحه بونسوار. فاتحه. فالناس فاش تكونوا فرحانين جربوا هذه القضيه، فاش تكونوا فرحانين اعتبروا هذاك الجوال اللي نتوما فيه وديك الفرحه بحال كاطو كبير زوين. ما تاكلوش بوحدكم، ما تكونش عاود قسموا طريفات وذوقوا منه الناس، راه غيكفي تبارك الله. راه ديك السعاده اللي عطاك الله سبحانه وتعالى كبيره، حلوه كبيره، قسموا طريفات. ميمي ليلى مولين depuis tout à l'heure دابا قالت لك سي كوا لو ميساج اللي صيفطنا لهذاك السيد qui a déclenché tout ça. ليلى مولين. ايوا هذاك الميساج راه كتباتو الكوتش مريم بشرى، وهي اللي حاقله عليه وعارفه شنو كتبت فيه. المهم باش نكمل هاد المولين، باش نقول له واحد ليستوار ديال هذا سكو. من بعد تلاقيت مع هذاك السيد وكنت شاورت معاه، قلت لك مريم اسكو جو بو انفويي بوكي دو فلور ليه لماما؟ قلت لي يا ويلي، قلت لك ما انا حاسه بان بغيت نصيفط لهم بوكي دو فلور باسكو سي غراس ا او انني قدرت نفيق ووصلت لهذا الشيء. فتلاقيت معاه واحد النهار وما عرفنيش، ايماجين ما عرفنيش، قلت له بونجور، قال لي باردون، قلت له سي موا صافا لاباس عليك كنت بخير. ابقى كيشوف فيا. مي ce qu'il faut dire c'est que cette personne a regretté. اكزاكتومون. قلت له ميرسي بوكو، وبغى يتلاقى معايا ونتلاقى، قلت له ميرسي بوكو، مي انا دزت اوديلا، دونك دزت autre chose. Donc, c'était le merci d'avoir déclenché. C'était le déclencheur. Oui, et exactement. Aujourd'hui, après quand j'ai vu ton changement, oui, envoie-lui les fleurs, envoie du parfum, sa mère envoie tout ça. C'était magnifique. Le déclic, voilà, exactement. Le déclic et la Mouline, t'as eu ta réponse. غير هو فاش يكون هذا الديكليك خصنا نسمعوا ليه مزيان، خصنا نكونوا محيدين اي حاجه في ودنينا ونسمعوا مزيان لهذا الديكليك، باسكو كيجي اون دوسور بارفوا كيجي اغريسيف. دونك نسمعوا ليه هذا لو ديكليك شنو هو، باسكو فاش كتكون اون بي وكتكون كتسمع لراسك كتبقى تسمع لي ميساج اللي كيجيو. ملي كتكون مشغول وشاخد في الدنيا وغادي كتجري ما كتبقاش تسمع، وخا يجيك ديكليك البوكليك ما عرفتش يجيك زلزال. والله البوكليك هادي جبل نوض بوكليك يجي اكزاكتومون، يجيك بوكليك ما تفيقش. فالناس راه كاين خصهم بوكليك وعوكليك عادي فيق. فنولي نسمعوا مزيان وما نكذبوش داك الصوت اللي داخل دينا اللي كيقولنا. ملي يجيك البوكليك والديكليك توقد فيق وعاود الحساب من الاول. Alors je voudrais dire aussi aux personnes qui nous écoutent ce soir, Merim Raisi fait des études en même temps de psychologie, donc on aura une grande psychologue au Maroc, Inch'Allah, une personne dit je suis vraiment fière d'elle. C'est vraiment, elle a faire et son travail et les études journalistiques et la psychologie. Tu étais psychologue dans l'âme, Merim. Et tu avais besoin de vivre tout ça pour pouvoir le partager avec d'autres, Inch'Allah. Et je suis très fière de te compter parmi les personnes, parce qu'on travaille beaucoup avec les psychologues et les psychiatres, et de faire partie de ce Hayat Jibran Gatlina, je suis tellement active, occupée avec les autres que je m'en écoute presque jamais. Exactement. Hayat واحد السيدة اللي صاحبتي بزاف، اللي كتسمع للناس بزاف وكتعاونهم تحلوا مشاكلهم، وهذا فاش لقات راسها ما كتجلسش مع راسها، ما كتعطيش وقت لراسها، باسكو عندها بزاف ديال لامور اللي كياخذوه الناس الاخرين وما كيبقى لها هو والو. كنقول لك حياه، حنا كنبغيك وانتي بغي راسك باسكو تستاهلي انك تبغي راسك. فوالا. Je t'aime Mimi. Très beau live. Très belle personne, inspirante. Mesrich. Je sentais, tu sais Myriam, je sentais que ce live allait être magnifique. Moi aussi. انا بحال كان عندي جيتي غير بغيت نقول بان جيتي اون طورناج من 9 الصباح
في قنيطره ولي زونفيرون في لا كومباني تو، دخلت مع ديك ستة، دخلت دونك جلست شويه ارتاحيت Salut, وجايه كندير في Zineba. الخدمه باش نجي. Ouais. Merci beaucoup. Merci. Mesrich. انا On se voit, Inch'Allah. On va passer un week-end ensemble. بيان سور بيان سور. On a fait des petits شدوا programmes. النوبه، Des petits شدوا programmes. النوبه بور الويكاند اللي غيدوز معاك الويكاند، شد النوبه ديجا شديت النوبه. En effet, c'est une très belle découverte. Myriam est une belle découverte. C'est une amie qu'il faut avoir. C'est une personne qu'il faut avoir à ses côtés. Myriam, merci. Merci. Merci pour ce live. Je vous embrasse Merci très tout le très monde. fort. Je vous embrasse tous et toutes. Et je vous donne rendez-vous la semaine prochaine à la même heure avec quelqu'un de formidable, Même d'inspirant. heure et même cœur, voilà. Et même, oh, j'aime beaucoup. Ce sera avec Mehdi Ben Abdjelil. C'est Tawa, واحد la success story, واحد, une personne inspirante. Je vous laisse le découvrir la semaine prochaine. Merci Inch'Allah, Mimi. bon courage. J'aimerais Bon bien que courage. tu reviennes encore et encore. Inch'Allah. Inch'Allah, merci. اجي بعدا ما قلتيش لي كي جاتني لا كوب قبل ما Ah تخطب. ben oui, صح. Alors, les gens اللي مازال معانا. عافاكم. Tu es magnifique. Vraiment. جاتك زوينة. Je suis désolée, j'étais tellement absorbée par ton histoire, Je Myriam. rigole, je Et rigole. il y a mon mari qui va te dire bonsoir. Il te dit bonsoir, il viendra. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir. روح أقول لك bonsoir. Là, on t'attend, Mimi. غادي نتسناو. Merci beaucoup. Inch'Allah, avec plaisir. Mimi, c'était ton anniversaire il y a quelques jours. Je voudrais qu'on dise joyeux anniversaire à Mimi. وانا غادي نغنيها لك. Joyeux وبغيت نغنيوها حتى في plein de cœur. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire Mimi. Joyeux anniversaire. سنة حلوة يا جميل. سنة حلوة يا جميل. سنة حلوة يا جميل. سنة حلوة يا جميل. Baye Ben Jelloun, un grand bonjour. Ma nièce Amina. Amina, je t'embrasse très fort, ma chérie. Abla, tout le monde, je vous remercie infiniment. Je remercie, merci. Oui, je vais me convertir en. J'étais chanteuse de l'époque et je vais revenir. Merci beaucoup. Merci Drissia, merci. Myriam, tout le monde, je vous remercie tous. Hajar, Myriam, Lella, Mouna, Tati Zwina, Houda, Sarah, Camélia, Zineba, notre amie, alors, Anissa, Tani. Alors, Adar Mounimi, de Tanger, Anissa, Marine, Mimi. ناس كيسولوا على l'enregistrement ديال ce live واش غيكون. Radi Safi, j'ai enregistré le premier, je vais enregistrer le second et vous pourrez le suivre et je le garderai précieusement. دخلوا عندي باش تشوفوا لي فيديو. هاد لا سيمين غندير دي فيديو بزاف ديال تيك توك ان شاء الله، واللي بغى بارطاج الله انا اللي يعطيك قلد عليه يصيفط لي يقول لي بغيتك تلعبينا لو رول ديال كذا ديال هاد الممثله سواء ايجيبسيان سواء ماروكان في بريت. Merci Houda, merci tout le monde. Bonne nuit ma chérie et Bye tu es bye. magnifique, la couple est belle. Vive l'amour, vive l'amour. Radi pour enregistrer. Bisous. Je vous aime. Ok. À la semaine prochaine, Inch'Allah. Inch'Allah. Agadir pour bientôt, Houda. Bravo, merci Najia. Je vous embrasse. Merci. الحلاوة الحلوة من غير ما حد يحل بيها يا أم كامل. إيه فايدة التفاحة الحلوة من غير ما حد يقطمها يا أم كامل؟ إيه فايدة الحلاوة